جيتنا باخبار خايبه مفرحه ولا خايبه؟ مالوغوزمون الاخبار مش باهيه معناها. الاخبار ماهيش باهيه معناها السيتواسيون اللي توا موجودين نحن فيها. تحكي على الكورونا توا؟ على الكوفيد على الكوفيد كو سوا في تونس ولا كو سوا البر. تحكي على الفيروس الاوميكرون لا نوفيل فاريونت؟ قبل حتى الاوميكرون كنت تحب نجيب دي شيما باش نوريهم معناها. كنت تحب نعديو الشيما الاولاني به هذايا توا اللي نشوفوا فيه هي الكورب نتاع تونس. شو كيفاش الموجه الاخرى هذيك الموجه الخامسه شو قداش طلعت. اللي الفوق هما الاصابات واللي اللوطه هما الوفيات. دونك وصلنا ان بيك نتاع 10,000 اصابه في النهار ونتاع 300 ميت في النهار. وتوا من بعد شوف السيتواسيون بدات تتحسن وراهو من اوت انا خرجت وقت العباد قلت راهو السيتواسيون نتاعنا باش تتحسن. قلت راهو فما نور في اخر النفق بيانتو باش تتحسن الامور نتاعنا. مي جافي دي زاده راهو كان السيتواسيون باش تبدا تتهلك باش نخرج لكم من الدقيقه الاولى ونقول لكم راهو بدات تتهلك. مالوغوزمون نحن توا لطفي فما مؤشرات اليوم يقولوا باش تتهلك. جوستومون نحن توا في المؤشرات هذوما. مهم راك اللي تقول فيه بلاد تسمع راهو. بيان سور نحن توا في البدايه نتاع موجه جديده. علاش نقول لك هكا؟ نحن عندنا اون شانس في تونس انه اللي يصير في الاوروب هو اللي يصير لنا نحن بعد اسابيع. باش نعمل لك اون كومباريزون ما بين الجرافيك هذايا وبين الجرافيك نتاع المجر دولة فيها 10 اي في الايماجين بعد. المجر هي دولة فيها 10 ملايين ساكن. المجر لقحت ل 60% من شعبها والمجر في الموجات اللي قبل وصلت ل 30,000 ميت. نحن قداش عندنا ملقحين تو؟ نحن ملقحين 40%. 40%؟ اي معناها المجر خير منا. اي شوف المجر هي اللي بالاحمر. عملت ديكالاج بين لي كورب. الاحمر الاخراني هذاك الكل الكورب الحمراء الكل هي الكورب نتاع المجر والكورب الزرقاء هي الكورب نتاع تونس اللي كنا نشوفوا فيها. عملت ديكالاج باش حطيت لي دو بيك الاخرانيين يبداو مقابلين بعضهم. شو المجر كيف زاد صار لها بيك كبير ومن بعد طاحت وتوا شو قداش وليت في الاخر المجر وما ادراك طلعت هكاك برغم من 60% من شعبها ملقح. مسكره هي توا؟ لا مازالت ماهيش مسكره. فما لوتريش اللي مسكره اما المجر توا كل نهار قاعدين يموتوا لها اكثر من 150. نفس معناها تقول انت باش يصير لنا هكا؟ هذا شنو يقول الجرافيك؟ علاش باش يصير لنا هكا؟ اش قاعد يصير في تونس؟ اش قاعد يصير؟ باهي كان تحب نتعداو الجرافيك اللي من بعده. هذايا هو عدد التكاثر. دونك هذيا بتاع واحد مريض بالقلب ظهر لي مش هذايا شنو يعني الجرافيك هذا لطفي؟ هذا الجرافيك يعني قديش كل شخص كي يمرض قديش يعدي من عبد. كانوا اقل من الواحد سافا راهي السيتواسيون باش تمشي وتتحسن. كانوا فوق الواحد معناها راهو الريجيم اللي دخلنا فيه سي ان ريجيم اكسبونونسيال. فهمت انت باش تعدي اكثر من واحد واللي عديته باش يعدي اكثر من واحد. دونك لوجيكمون تمشي وتزيد معناها الوباء. نحن شوف كيفاش الجرافيك كان طايح من 25 جوان وهو قاعد يتيح وتوا في البريود الاخرى رجع في الصعود. مازال ما فاتش الواحد معناها السيتواسيون مازلنا نجموا نميتريزيوها على ليشيل لوكال. كان ياخذوا اجراءات مي كان باش نواصلوا هكاك باش يفوت الواحد وباش نعاودوا ندخلوا في السيكل نتاع انت ايش طالب بالضبط تو؟ انا توا اهم حاجه هو توا ريت السيتواسيون نتاعنا. السيتواسيون نتاعنا بدات تخيب. ابار هذا اللي بدات تخيب في تونس فما عندنا وحش كبير زاد لنا على السيتواسيون هذايا اللي نجم الشاشه سمير الوافي مصاب. هذايا وحش مخطر على الاخر. هذايا فيروس جديد اسمه اوميكرون ظهر عنده كلكو جور معناها في بوتسوانا ومن بعد في افريقيا الجنوبيه وبدا بشوي يسرح في العالم. اليوم في فرنسا لقاو 5 ولا 6. اليوم في فرنسا لقاو وفي ايطاليا البارح وفي ايطاليا وفي المانيا وفي بلجيكا وفي برشا دول العالم. ثم بعد نوريهم لك الدول بالضبط انهم اللي صار. مي خلينا نتعداو الجرافيك. علاش تقول عليه وحش هذايا؟ ها باش نقول لك علاش. نتبعوه من الاول في افريقيا الجنوبيه. كان نتعداو الجرافيك نتاع افريقيا الجنوبيه. هذه افريقيا الجنوبيه كيفاش صار لها الوباء. من الاول لي فاريون نورمو ومن بعد جاها البيتا ومن بعد جاها الدلتا بالازرق وتوا في الاخر ريتها البارتي الاخرانيه هي البارتي نتاع الفيروس الجديد. كان نشوفوا توا البارتي هذيك في عدد التحاليل نسبه التحاليل قديش البورسنتاج نتاع الفاريون هذايا. نتعداو الجرافيك اللي من بعده. هذايا في نسبه التحاليل ريتو الازرق هذايا هو الفاريون الجديد. شو كيفاش في نهارين طلع ولا هو الماجوريتير. دونك كي ناخذوا لي داتا باش تبسطوا معناها يعدي اكثر. سي سا يعدي اكثر. دونك كي ناخذوا في الجرافيك اللي من بعد ناخذوا لي دوني هذوما فوالا
ونشوفوا قديش سرعه الانتشار نتاعو. نلقاو انه مثلا الدلتا سرعه الانتشار نتاعو كانت في 70%، والدلتا نتذكروا مليح قديش عمل فينا وقديش عمل في العالم. هذايا 500%. 500%. الدلتا اللي جانا في السيف اللي هبلنا هذاك. الدلتا قدامه طفل صغير. معناها هذايا 500% والدلتا 70%. دونك ايماجين. سامحني، علاش لي فاريون الكل يخرجوا من لافريك دو سود؟ اش عندهم غادي يا اخي؟ والله سي اون بون كيستيون علاش يخرجوا من لافريك دو سود. فما اون دي ايبوتيز يقول لك ممكن على خاطر لافريك دو سود فيها برشا سيدا، دونك فما عباد يبدو المناعه ضعيفه، المناعه نتاعهم ضعيفه، دونك يوليو يتعايشوا مع لي فيروس هذوكم وبعد يقعدوا يصنعوا في لي فاريون اللي كل مره يعاودوا يخرجونا. فهمت؟ وهذا معناها سايتي بروفي انه العباد اللي عندهم اقل مناعه. سامحني، انت توا البلدان الاوروبيه ذي اللي هي تقدم علينا في كل شيء وعندهم الفاكسان وصنعوا وسبيطارات والدنيا، هم ما سكروش، ما همش اون ايتا داليرت كيما تحكي انت. الوحش اللي تحكي عليه يحكيوا عليه على اساس انها نوفيل فاريونت مازالوا ما يعرفوهاش وردوا بالنا، وقاعدين يقولوا الواحد الفاكسان اللي عندنا اون بو لو موديفي بارابور للفيروس هذا. ماهيش اليرت لهالدرجه والارم اون ادابت. لا هما يسون اون اليرت توا، وهذاك الواش فما دول سكروا الحدود نتاعهم. مثلا فرنسا سكرت الحدود على افريقيا الجنوبيه، سكي انسوفيزون. مي المغرب مثلا به برشا اللي عملوه في المغرب، سكروا الحدود على كل شيء لمده جمعتين. على كل شيء؟ على كل شيء، على كل شيء. اليابان اليوم كيف سكروا على كل شيء. معناها علاش؟ على خاطر خايفين يعرفوا انه كان يدخل الوباء هذايا جديد باش يعاودوا يدخلوا في السيكل نتاع كوفر فو وكونفينمون وما عادش يحبوا يعيشوا هذاك. دونك يقول لك انا جو بريفير نسكر الحدود نتاعي ما يدخليش الفيروس هذا. كان العالم من بعد دخل بعضه هاكا، انا الحمد لله من ناحيه شعبي ومن ناحيه الاقتصاد نتاعي، كان من بعد الفيروس هذا طلع حكايته فارغه، وقتها نعاود نحل او موان ما خذيتش الريسك. وهذا هو التمشي السليم في لي زيبيديمي. شنو يقول لك؟ يقول لك يفو بريفوار لو بير اي اسبيري لو ميور. نحن في تونس اون في كومبليتمون الكونترير. مازال عندك تصور اخرين تشجعنا؟ مازال هذا يحكي لك عليه. هذا انت توا معايشنا فيلم رعب معناها كل ما تهبط خويا تزيد ترعبها البلاد. هذا اللي يحكي لك عليه هي سرعه الانتشار. مي شنو اللي فما اخر اللي يخوف هو الكومبوزيسيون نتاعو الفيروس هذا بالذات. هذه اللي نشوفوا فيها هي البروتين اس، البروتين اللي الفيروس يستعملها باش يدخل للخليه نتاع الانسان. هذوما البلايص 1 2 3 4 5 6 هما البلايص اللي تبدلوا في الفيروس هذا. والبلايص هذوما شنو يصلحوا؟ هما البلايص اللي سوا الفيروس يعقلوا بها البدن، اللي يلصق فيه لي زونتيكور نتاع البدن باش يحاربوا، معناها نتاع التلقيح ولا نتاع العباد اللي عملوا انفكسيون قديمه، والا البلاصه هذيك تعاونوا باش يدخل في السيلول، ولا البلاصه هذيك تعاونوا باش ينتشر اكثر. دونك هذوما لي موديفيكاسيون كان نتعداو لي من بعدها بالضبط باش نوريك الفرق ما بين لي موديفيكاسيون اللي صاروا على هذا واللي صاروا على الدلتا. اللي على اليمين هما التحولات اللي صاروا في المتحول الجديد، اللي على اليسار هما التحولات اللي صاروا في الدلتا. شو قداش المتحول الجديد قداش عنده تحولات اكثر من الدلتا. الزرق لي بوان زرق هذوكم سي سا لي شيفر هذوكم ولي بوان زرق هذوكم البلايص اللي تبدلوا في المتحول الجديد، كونتريرمون للدلتا اللي بريسك حتى شيء بارابور على هذا. دونك هذا كاريمون نقولش عليه ان نوفو جونغ في الفيروس هذا. دونك تبدل كومبليتمون. والمخطر في هذا انه من الاخر برجوليه، من الاخر باش نموتوا الكل. مانيش باش نموتوا الكل، عمرنا ما نموتوا الكل، هكا ولا هكا كيلكو سوا لو فاريون، عمرنا ما نموتوا الكل. خاطر كلمتك هذه معروفه باش نموتوا الكل. هذه الكلمه اللي قالوا كلمتي، ما انا عمري ما قلت هذاك. انا قلت راهو عشرات الالاف نتاع العباد تنجم تموت. ايش قداش نحن يا اخي؟ ايش مازال؟ اي كان ما نعملوش خليت عشرات الالاف يا اخي. كان ما نعملوش الاجراءات يا لطفي، كان نعملوا الاجراءات ما يموت حد. من الاخر باش نموتوا ولا باش نقعدوا حيين؟ تو ديبون من الدوله. كان الدوله تاخذ اجراءات ما يموت حد، كان الدوله ما تعمل حتى اجراء باش يموتوا عشرات الالاف مره اخرى. هذه هي لو بروبليم. كل شيء في شنو الحل؟ نتخباو واش نعملوا؟ سي سا نتخباو. هذيك هو. شوف توا الفيروس وين موجود في العالم. هذايا وين موجود توا في العالم؟ موجود بعيد علينا. ما بعيد، موجود توا في استراليا، في بوتسوانا، في افريقيا الجنوبيه، في هونغ كونغ، في ايطاليا، في المانيا، في الريبوبليك تشيك، في بلجيكا وفي انجلترا. معناها في الاوروب توا ديجا موجود. في فرنسا ما زلت ميزاجور، ما زلت ما عملتوش. دونك الفيروس قدامنا توا يستنى باش يدخل للباب. راهو الاجراءات اللي عاملينهم نحن في الحدود ما همش كافيين باش يحميونا. نعطيك ان اكزامبل. السيد اللي وصل الفيروس لهونغ كونغ، السيد هذايا ملقح
وعامل تحليل PCR قبل ما يطلع في الطياره وكان التحليل نتاعو سلبي. اما هونغ كونغ دوله تحترم روحها خاطر يخافوا على شعبهم وكل شيء، عاملين حجر صحي اجباري للعباد اللي يجيو غاديكا. في النهار الثاني وقت اللي عملوا له التحليل وقتها وين شلقوا به عنده الفاريون جديد. معناها السيد نفس السيد كان جاي لتونس، راهي تونس قالت له مرحبا بك وراهو توا الفيروس يحوس في البلاد. اي شكون قال موش يحوس؟ سي بوسيبل، سي بوسيبل، ان شاء الله ما يكونش ينجم يكون يحوس. سي بوسيبل، سي بوسيبل ينجم يكون يحوس على خاطر كيفاش يفيقوا به هو اوميكرون؟ كيفاش يفيقوا به بور لانستون فما كانت تحاليل معناها فما التحاليل البي سي ار معناها لازم باش تفرق. والبي سي ار يفرق توا ما بين الجديد مش البي سي ار الكل، فما انواع سبيسيال نتاع بي سي ار يفرقوا وفما انواع ما يفرقوش. هذاك اللي نزلنا اون سادابت نشريو لي كيت سبيسيو اللي يفرقوا ما بين الاوميكرون وما بين القدم. سي بوسيبل ماهيش حاجه صعيبه، بالعكس يعاوننا الفيروس هذا ان نلقاوه بلو فاسيلمون كو ان نعملوا تقطيع جيني كامل. اي سي كومبليكي، سي كومبليكي مي كان نحبوا نبسطوه سي سامبل. كان نحميو رواحنا ما يدخلناش،